السلام عليكم أيها الجماعة اللي تستمع كل من التواصل الاجتماعي. السلام عليكم تشكر الله يرحم والديكم عن التواصل الاجتماعي. قيس الاستفادة، قيس الإفادة. يلا سيت قيس كرا الفايت تفولكين سيت قيسي واليوني فولكين الله يرحم والديكم. جنب إما وري حلين الله يرحم والديكم. وكان غير هذا سيدي راه غنبدو في الحنانة أي كان كل شيء. الحنانة يغتلغ بنادم هن كل ما إلا نلا قيس الصبر، قيس المسامحة يتسامح يقماس، قيس الأوصاف يفولكين، قيس دارت المعاملة يفولكين، دارت الأعمال يفولكين، دارت كل ما يفولكين الأوصاف يفولكين. أتتدين بنادم يقيس الحنانة نجراس دايت ماس شكوتي جان قلت لا الحنانة نجراك دايت ماك هان كل شيء. العمل كيحلى، الأوصاف كيحلان. وكان أنا نسول في الحنانة نوضجر الوالدين التاقمات دي مسلم كله إلا بنادم علي يستغل الضعف نوضجر الناس نكي زريغ ينسيد هذا يسامح ربي زريغ ينسيد وهي التمازير تبرسني جسم. الله يرحم والديكم الله يجزيكم بخير. هذا ونهضر ربي تالوانون يتوقع سيات المشكل أشياء تتسندام كاتين سيد دارت الفلوس يخدم دارت الفلوس ولكن لان تريت نسورتي كمية كاتين الفلوس سبحان دارت اللان ولكن في كاس ربي 40 ثروة كل شيء غير اللي دارت اللان خسرت في ثروة الناس يتهلاسن اللي كل شيء سكرن ثروانسن إذا نتني الدنس دار لو خدم دار سمون الفلوس كويان دماني غني سكريات تجمي تزيد لي غسكن تجمع ونسن أسين تروى نسن كل الدان أي لي غيريانا يجيسي حنا وريلي والله 4 تروى وريجيس تحنان يدروس غادي يساو غادي يجيس قسم التليفون ولكن ما سكان والو تيجانا غاسني ناكرا نذكرا نقاريرنا دازني كاين أنا سورت سكيل وقتيات وردان غيات وريليات أشكو وراس النكين وكوك باش هاد تستغلينا مان هاد السوان. شوف بنادم خصها زواريا ويرضى الوالدين باش هاد كلو فلا السهل الأريا ليمور كلو هذا السهل كلشي ما نتا إلا هذا استرخو بنادم يغي ويرضى الوالدين. إذا انت وترضى الوالدين هنرضى ربي راه تيتاويت. المهم السيد اللي في التروانت تيلي دار سير تجمي مش تستغلي الساعة اللي غيخدم مش كاين الفلوس تستغلي تجميان 35 مليون 35 مليون تستغلي تجميان ورتود كاس ديال المرض ورتود تجي أي يكمل لانتريت الناس وشو اللي يكمل لانتريت ما تيتعاون لانتريت ورتلي الروري اللي إلا وري اللي في التروى ربي يسامح الوالدين الحنانة وقلت لي بنادم هنوري اللي الله يرحم والديكم أتيدي الحنانة نكراتون لا الضعف نايت ماتون أو تستغلام تيجي لي سيدي غتزيل الوقت السيد اللي إدفارت الكريدي إدفارت الأسيار دارت الأسيار واللي ما فلاتي تهزال إدفارت الكريدي سكن الكريدي الساعة اللي دارت لان تالوا غاسني سكرت مغراض عن كل شيء تالوا نتا في الكريديان اللي غدان فلنت يقام هاد نتا تدوى الصاح النص يظهر نسورسو يظهر فلاسني بيد يجيور على المحال يشكن دارت واد جار النص الناس الله يرحم والدينا زرنا ميزنزاتي كمية
عرفتي كي ردو غير تقديم تراسي غير الميكات لايات البيت ركيت نعيش نكيت تمغارتين واردا غيوي ربي اللي ورا غير فكيات ربيات غوراو الناس واخا الناس نكي راس تيصها الناس مش كرايت في ناس هيك 10 الملايين الناس سنتو كان 35 مليون سيد غادي تكمي هاد الخسارة في يمي فتي 10 الملايين ما خولي حشومة الناس غانا راك فيها إذن يضوفت غير الحالان في كاس كاع الثمن هن الحنانة غن رقيست لي وهن السيد هاد التقلتور أي زنس تيجمي اللي غيعيش نتا تمغارتنس أي دوس تقديمت اللي فوق غادي زرين أساسي الميكا أكيسي زداغ هن دارس تاروا زندو غلين إوا التحنام غيتماتون أو تستغل مضوع فينا يتماتون الله يجزيكم بخير مثلا السيد يتخسر 35 مليون في تيمي هذا سيفك غير 20 مليون بعدا يديباني سر السيدان ارتيرا ربي تيتسكن تمارتن سيدي ربي وتسين ملايين سكر ناض السيدات مثلا قاد جارنك اللي دارك الفلوس السيدات اللي تيفكا 10 الملايين الا دارت الفلوس 4 يفكا ربي الفلوس دارت ماني هاديك الشمل الفلوس واخا وراسك 10,000 ريال الشهر يا ستي شتا نتا تمغارتان توداتن غاس ندي تقدر خضرت نتني قدوات كلشي نتن يطهلا كيسن عديران يا المحل يوفنوان غير الجنة ان شاء الله يتقدم اي ياسي الهم القدام ياسي الهم الى قدامي وبدل ماشي 60 عام البنادم 60 عام من العمر راه تزريحين ولا 70 عام ولا 80 عام ولا 100 عام ولا 120 عام كله غنرا يزري عن كل شيء غنرا يزري ورد يبقى بلا وضمن ربي هكا ونتي الحنانة القراتون القرايتماتون ولا يستماتون والناس غرام وردارسيات تعاونمت واخا بنادم ودارس مساكي مثلا تعاونت بنادم تعاون سوالي علل هادي داس تدعوت هاد فلا كيصاحب ربي كيعاون ربي او كيحشم ربي وكان يقدر كيما تعاونت عاونت تورا وتي ورات خسرت كل ما تفكيت هاني راه تنتافت نضرب ربات في الله يستر كله في ميقال مسلم الله يرحم والديكم لا يزيدكم بخيرة لي الحنانة قراتون الله يرحم والديكم هاد الحنانة في بنا كل شيء في بنا كل من حاجة الله نبنا في الحنانة يغرقك الحنانة ورد دارك لنا أعمال يصحان يغرقك الحنانة ورد دارك لنا معاملة يصحان ورد دارك الحنانة ورد دارك لنا أخلاق يصحان الأخلاق كل شيء ما إلا نبنا في الحنانة الصبر الله يرحم والديكم الكذوب بنادم يحيي الكذوب هاد الكذوب عارف لازم يكون في لازم توصل كرا قد الساعات الكذوب هاد ورحلين تيزيد نحيد الكذوب نحيد الكذوب نحيد النميمة هن راه تفول كيلو وقت كلشي الطيرة الخيرية يتماتنا وكوارني خفنا وكان انتظرت الوقت ماني كانت في اللاكتي كلشي البيبان راه ذاك الزمن الخير ان شاء الله راه بيبان الخير هاد في اللون الزمن يتماتنا ولا يتماتنا الله يرحم والديكم تابع الديدان غادي تشارك بشوية تشكر من المشارك تابع الديدان الله يرحم والدين القناة الله يرحم والديكم الله يجزيكم بخير.